أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه يوم يقوم الملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
يوم ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس والقمر إذا تلاها والشمس والسماء وما بناها. صدق الله العظيم. जिंदगी शऊर से अल हिकमा इंटरनेशनल।